هذه التربة اللي تنسب إلى تربة كربلاء اللي بقى الإمام الحسين عليها لمدة 3 أيام تحت أشعة الشمس. السؤال: لماذا ذبح الإمام الحسين صلوات الله عليه من القفا أي من الخلف؟ هذا الأسلوب لزيادة الألم والتمثيل بالجسد الطاهر. وتنقل بعض الروايات أن جسد الإمام الحسين صلوات الله عليه جمع وذر بعدما بقي على رمضاء كربلاء وتحت أشعة الشمس ل3 أيام على هذا التراب الحار. وصلوا بنو أسد ووقفوا أمام الأجساد ليدفنوها، لكنهم لم يعرفوا لمن الجثث من شدة الحرب. وبعد رجوع الإمام زين العابدين عليه السلام دفن الأجساد الطاهرة، وسمي 13 من محرم الحرام يوم دفن الأجساد الطاهرة. عظم الله لكم الأجر وأحسن الله لكم العزاء. لا ظل على الغبر عم لابن امي حصل دفان، يا لا ظل على الغبر